طبعا الفيديو اللي فات كان تنظيف الممبار، وقلت لكم على طريقتين حلوين قوي لتنظيف الممبار. المره دي بقى هقول لكم على خلطه جميله، على طريقه خلطه جميله للممبار يطلع معاكي لونه جميل وطعمه اروع. هتجربوها وهتقولوا لي رايكم ايه. وهقول لكم كمان على طريقه حلوه لحشو الممبار، تحشوا بقى الممبار من غير ما يتعبكم ولا تتضايقوا ولا اي حاجه. قبل ما نبدا الفيديو نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. معايا حله على النار، هحط شويه زيت، شويه زيت محترمين كده، وبصلتين كبار مبشورين هشوحهم. وطبعا مش هنسى معلقه السكر الصغيره الجميله اللي دايما بتسكر لي الاكل وفي نفس الوقت بتشيل اي حموضه. تمام كده، نزلت بمعلقه السكر الصغيره هشوحها برضك مع البصله شويه. وبعد كده بقى هنزل بالبهارات بتاعتي، معلقه بهارات مشكله وده موجود عند اي عطار، ومعلقه كزبره ناشفه، ومعلقه فلفل اسود، ورشه قرفه. طبعا القرفه دي انا بحبها في حشوه الممبار، بتدي ريحه حلوه وطعم حلو، ورشه جنزبيل. تمام هشوحهم حلوين قوي. وبالنسبه للبهارات المشكله موجوده عند اي عطار، او ممكن تقولوا له هات لي بهارات مشكله حصى، او انت تطحنها عندك مفيش مشكله، انا بعمل كده. تمام هشوحهم بقى تشويحه حلوه كده، بحيث ان البهارات بتاعتي الزيوت اللي فيها تنزل مع البصله عشان بتطعم لي طبعا الخلطه. بعد كده بقى انا عندي الصلصه بتاعتي اللي انا مفرزاها. طبعا انا اللي حابب طريقه الصلصه هي موجوده عندي على الصفحه، تقدروا تراجعوا الفيديوهات وتشوفوها. نزلت بيها كده، طبعا كان لسه فيها قطع تلج متلجه، مفيش مشكله هتفك معانا. تمام بعد كده بقى هنزل بالملح بتاعي وهسيبها بقى تتسبك مع نفسها. طبعا بقى هقول لكم الممبار بياخد قد ايه رز. كيلو الممبار بياخد معاكي كيلو وربع رز. تمام طبعا هنا انا معايا الرز بتاعي نزلت بيه برشه نعناع ناشف، وكنت بشرة 5 فصوص توم، لو كبار يبقى 3. تمام ومعايا الخضره بتاعتي طبعا شبت وكزبره مقطعهم قطع صغيره خالص ناعمه، وقلبتهم كده في الرز. هنزل بقى بالصلصه بتاعتي عليهم. طبعا الممبار، كيلو الممبار بياخد معانا كيلو وربع رز يا جماعه. كيلو الممبار، وباكد لكم تاني كيلو الممبار بياخد معانا كيلو وربع رز. تمام معايا هنا بقى القمع بتاعي ده بتاع المصفى بتاعت العصير. تمام القمع ده بيسهل معايا خالص لحشو الممبار، ما بياخدش مني وقت نهائي. القمع ده موجود عند اي واحد بتاع مستحضرات منزليه. تمام بتاع مستحضرات المنزليه او ادوات المنزليه، موجود عنده اي قمع بتاع العصير. القمع ده بتاع المصفى بتاعت تصفيه العصاير، هو جزئين بيتفك وبيتركب. انا طبعا ما بستخدموش في العصاير، لا انا بستخدمه عندي في حشو الممبار، بسيط جدا وجميل. طبعا انا بحط الممبار فيه وطبعا معايا معلقه من فوق بنزل بها، بتنزل معايا الرز في ساعتها ما شاء الله، ما بياخدش معايا وقت خالص بالقمع. طبعا في طرق كتير ناس بتستخدمها، بس طبعا انا بستخدم الطريقه دي معايا لحشو الممبار. تمام طبعا انا ما بملاش الممبار خالص، لا زي ما انتم شايفين كده، لان طبعا انا لو ملاته او كبسته قوي هيفرقع معايا في البتاع، في الميه. تمام فحاولوا على قد ما تقدروا ان انتوا ما تملوش الممبار قوي، يعني خلوه 3/4، يعني 3/4 ما يكونش قوي برضو. تمام وتفردوه كده، تمسكوا الممبار وتفردوه بحيث ان الرز يبقى ماسك من الاول للاخر كده وما يكونش ملعن. تمام هخلص بقى كل الكميه بتاعتي، وهحضر بقى حله على النار ربعها ميه مغليه، وهجيب طبعا 5 حبايات طماطم وافرمهم بنص كمان الميه. تمام وهنزل ببصلايه متقطعه مكعبات، وبعد كده هنزل بورق لوري، وهنزل طبعا بالبهارات بتاعتي اللي انا نزلت بيها في الخلطه بتاعتي. هنزل بيها، هنزل بنص معلقه صغيره قرفه، وهنزل بالملح، وهنزل بالبهارات المشكله. طبعا انا لازم اظبط الملح بتاعي عشان ما يطلعش معايا حاجه او قليل. وهنزل بكبيبه صيني. تمام هنزل دلوقتي بالبهارات المشكله بمعلقه برضو. البهارات بتاعتي اللي هي موجوده في الحشوه انا نزلت بها في الميه بتاعتي. تمام هسيبها بقى تقلب كده، وبعد كده هنزل بقى بالممبار.
في ناس بتحب اللي هي تحط الميه، بتحط ميه ساده من غير اي حاجه وتحط لها الملح وخلاص. لا طبعا مش هيديكي نتيجه حلوه للممبار خالص. طبعا انا هنا بنزل بقى بالممبار واحده واحده، وبحاول ان انا اكون منزلاه فرداه شويه. هخلص بقى كل الكميه بتاعتي وهسيبه بقى يقلب مع نفسه. طبعا لازم اغطيه واسيبه بقى يقلب لغايه ما يستوى معايا، يدخل في السوى. وبعد كده هشيله بقى وهبدأ ان انا احمره. تمام كده بقى استوى معايا ما شاء الله، اللهم بارك. شايفين؟ طبعا اللي وصل لهنا بقى يا ريت يصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، وما ينساش بقى يحط اللايك. ولسه اول مره يشوفني يا ريت تعملوا متابعه، ما تنسونيش بقى في الكومنت الحلو منكم كده ودعوه حلوه من قلبكم. واللايك هقعد اقول لكم اللايك اللايك، يا ريت ما تنسونوش في اللايك. طبعا بقى انا جبت هنا القلايه بتاعتي، هنزل بقى بشويه زيت كده حلوين عشان اقدر احمر الممبار حلو، عشان يتحمر معايا تحميره كويسه. لو تابعتي خطوات الخلطة بتاعتي هتديكي طعم جميل للممبار. والله العظيم هتديكي طعم حلو قوي للممبار بجد. هبدأ بقى ان انا احمره وكل شوية اقلبه بحيث ان هو ما يتلهفش، لان الممبار عامة بيتلهف على طول. فدايما ايدك تبقى فيه ان انت تقلبيه كل شوية تقلبيه، وهيتحمر معانا بقى. وهطلعه على مناديل مطبخ. وطبعا بقى هقدمه بقى في الطبق، واحط عليه بقى رشة خضرة كده جميلة. وبألف هنا. جربوه هيعجبكم، يا ريت لو عجبكم الطريقة تقولوا لي رأيكم ايه في الكومنتات. وبكده بقى الممبار بتاعنا جاهز معانا اهو. ما شاء الله اللهم بارك. شايفين اللون بتاعه؟ اللون بتاعه جميل، وطبعا لون الحشوة بتاعته من جوه جميل جدا، وطعمه روعة بجد. والله العظيم جربوا الطريقة دي هتعجبكم قوي. وزي ما قلت لكم ان كيلو الممبار بياخد كيلو وربع رز. شوفوا بقى عايزين تعملوا 2 كيلو ممبار هياخدوا معاكم 2 كيلو ونص رز. فشوفوا بقى انتوا حرين الكمية اللي انتوا هتعملوها براحتكم انتوا بقى. انا قلت لكم على مقدار الرز للممبار، للكيلو الممبار. ودي حاجة ترجع لكم انتوا بقى، اعملوا المقدار اللي انتوا عاوزينه. اسيبكم بقى مع الفيديو الجميل ده ومع الممبار بتاعي الجميل، واقول لكم دمتم بخير وفي رعاية الله، وان شاء الله استنوني في وصفة جديدة وفيديو جديد.